السلام عليكم متابعي الكرام، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اول حاجه كنبغي نشكر الناس اللي انضموا للقناه من جديد، كنقول لهم مرحبا بكم. كنتمنى المحتوى ديال القناه يعجبكم وتستافدوا من هذه المعلومات اللي كنقدم على بعض الادويه. واكيد ما ننساش الناس القدام اللي دعموا قناتي من اول مره فاش بدات، وكنشكر الناس اللي كيخليو لي التعليق، فانا كنجاوب على اي واحد خلى لي شي تعليق فانا كنجاوب عليه. فاليوم ان شاء الله بحول الله غادي نشارك معكم هذا الشراب او سيرو بروكاسيول. لا يش كيصلح الثمن ديالو، وقتاش نشربوه الناس اللي يقدروا يشربوه. وفي نفس الوقت غادي نشارك معكم بعض هاد الادويه، المكون اللي كيجمعهم، العنصر اللي كيجمع بيناتهم، حتى هما لا يش كيصلحوا يمتاش نشربوهم الثمن ديالهم اكيد. فبالنسبه لهذا الشراب هذا فهو الثمن ديالو فهو 31 درهم. هذا الشراب هذا هو السيرو ديال الكبار، وكاين منه ديال الصغار، وكنت شاركت معكم شحال هادي واحد الشراب نيت ديال الدراري الصغار رخيص. كيف ما هذا في متناول الجميع ف 31 درهم في المتناول. كيف ما قلت لكم كاين ديال الصغار، اللون ديالو شيبي، كيدير 18 درهم، حتى هو ما غاليش. بالنسبه لهذا السيرو هذا كيصلح للكحبه، كيخلينا نخويو داك الكخشه اللي كتكون عندنا، كيساعدنا باش نخرجوها، كينظف الصدر مزيان زوين، فعال مده قصيره. المده اللي مسموح بها ما تزاوش مثلا 5 ايام حتى 6 ايام اننا نستعملوه. كيف ما قلت لكم اللي يقدروا يستعملوه ابتداء من 15 عام، تحت من 15 عام لا، راه كاين السيرو اللي صغير. بالنسبه لهذا الناس اللي يقدروا يشربوه، ف الناس بالنسبه للمراه الحامل فهي ما تقدرش تاخذه، او المرضع، الا بعد استشاره طبيه ويشوفها الطبيب يعرف الحاله ديالها، تما يقدر يوصفوا لها، ولكن غالبا هذا ما كيتوصفش الحامل. تقدروا تاخذوه من لا فارماسي، ما كيحتاجش اننا تكون عندنا لوردونونس اننا باش نشريوه، يعني ممكن تاخذيه من لا فارماسي عادي. كيف ما قلت لكم الثمن ديالو مناسب فعال. فهاد الوقت كيف ما كنعرفوا في وقت الخريف، عفوا وقت الربيع، فحال وقت الخريف كيكون الجو كيتقلب مره. ما كنعرفوش اش غنلبسوا، سخون ولا بارد. لبستي سخون كتعرق في ديك الوقت الظهر وداك الشيء. فهاد لا بيريود بزاف اللي كيجيهم الرواح، خصوصا في هاد رمضان كنكونوا صايمين والشحفه ديال الرواح، فما كنقدوش صراحه يعني تكمل نهارك بديك الشحفه ديال الرواح والحراره وكل شيء. فإن فوا نحسوا بشي حاجه بسيطه فما فيها باس يكون عندنا بعض هاد الادويه هادو. هاد الادويه هادو كيحتويو كيف ما قلت لكم على واحد العنصر، كتختلف الاسماء ديالهم. عندنا هنا دوليبران، بارانتال، عندنا هنا دولي ستوب، وعندنا هنا سيتاميل. سيتاميل كاينه فوار، وكاين ساشي. بالنسبه لهاد الادويه هادو فاكيد راه ما كيستعملوش تحت من 15 عام، كيستعمل من 15 عام الفوق. بالنسبه لهاد لي ساشي هادو فهمايا ممكن يستعملوهم الدراري الصغار ابتداء من 27 كيلو، اللي الوزن ديالهم ابتداء من 27 كيلو ممكن يستعملوا هاد لي ساشي. كندوبوهم في الماء. فكيف ما كتشوفوا هاد الادويه كلها لي دولور ولي فيفر، الالم والحمى، فانها المفعول ديالها سريع كتنزل السخانه، وفي نفس الوقت كتكالمي لينا داك الحريق اللي كيكون عندنا، خصوصا بالنسبه لاغريب كنحسوا بالدقديقه والعيا والترخيه. اين فوا نحسوا بهاد العيا شويه هكا، فنسارعوا ما نخليوش حتى يتمكن منا الرواح، عاد نبداو نشربوا هاد الشيء. فإلا شربناه من النهار الاول اللي كنحسوا بشويه ديال النهار، كل واحد كيحس، يعني مثلا كتجيك يا اما واحد الهره هكا في القرجوطه، يا اما كتحس بشويه الرعده بعض المرات. فإلا شربنا هادو في المره الاولى قبل ما يتمكن منا فكيكونوا فعالين. بالنسبه للبانادول اكسترا، انا شخصيا كنستعمل بانادول وكتنفعني بزاف، وانا حتى الحريق الراس وهذا. فبالنسبه لي كنهضر بالنسبه لي وما كنديرش لها الاشهار.
10 دقائق ربع ساعه ماكسيموم كيكون الراس فاتني. وحتى بالنسبه للرواح والدقديق والعيا خصوصا الا شربتيها بالليل كتصبح الحمد لله شويه كوميم. فكيف ما قلت لكم هاد الادويه كلهم كيحتويو على باراسيتامول. هاد العنصر هذا اللي كلهم كيحتويو على نفس الماده. غير انه كاين هكا الا بغيتو تمشيو تشريو الدواء فراه هذه كتختلف الاسماء، ولكن كيف ما قلت لكم هاد باراسيتامول هي العنصر اللي كيجمع بيناتهم، هو اللي كيحيد لينا داك العيا وداك الدقديقه وداك اللي كيعاوننا في السخانه وفي هذا. فإلا نتوما عندكم غير حاجه من هادو مع شي اونتيبيوتيك فهي راها كافيه اكيد مع لا فيتامين سي. وهاد لي ساشي هادو يعني هادو كيف حتى هي هاد لي ساشي هادو كان هاد الباكيه هادي كتحتوي على 8 ديال لي ساشي. الثمن ديالها مناسب حتى هي ما غالياش، 21 درهم. هاد لي ساشي تا هما كندوبوهم في الماء رينوميكس. حتى هي كيف ما كتشوفوا حتى هي ديال السخانه وديال لا غريب. فحتى هي فعاله بالنسبه يعني هادي وهادي راه كيف يعني وحده فيهم راها كافيه كيف ما قلت لكم. انا فقط بغيت نشارك معكم هاد الادويه. كاين مثلا اللي كتنصحوا مثلا تقول له خذ هادي كيقول لك لا ودي انا كتجي معايا دوليبران راه هي اللي كتنفعني وهي اللي كتحيد ليا. كيبقى داكشي كيف ما قلت لكم راه عنصر واحد يعني على حسب واحد وما ولف كيقول لك صافي دوليبران هي اللي كتقضي ليا صافي راه هي اللي كتقضي لي واخا تعيا واخا تعيا ما تدخل له تقول له ودي راه هادي راه هي هادي ولا بغيت دوليبران. فانا فقط معلومه بغيت نشاركها معكم بالنسبه للناس اللي كتستعملهم فرا هادي مبغاش تخرج مشات. هاد الباراسيتامول راه هي فيهم كاملين. وكيف ما قلت لكم انا الاول كنت بغيت نشارك معكم هاد السيرو هذا فقلت عليه مالا نعطي بعض المعلومه على هاد كنتمنى تكون فاتتكم هاد المعلومات ديال هاد الادويه اللي ضروري خاص تكون حاجه ولا جوج عندنا في الدار باش نتفاداو هاد الوقت هذا. واكيد من كيف ما العاده واخا ما نبدلوش الحوايج وما نخفوش لحقاش الوقت راه باقي شويه البرد. مع ذلك ملي كنعرقوا ضروري هاد لا بيريود فكيجينا كتجينا هاد المساله هادي. كنتمنى لا فيديو يكون استفدتوا منه ونكون وصلت لكم بعض المعلومات اللي تقدروا تستافدوا منها. ما تنسونيش من اللايك والبارطاج. دمتم في رعايه الله والى فيديو قادم بحول الله.